لا ما يقدرون. هسه اروح لهم منها قبل. هسه عم.